لقد هرب الهدف. لاذت نورا بالفرار. ماذا تفعلين يا لؤلؤة؟ لا شيء، أتفقد مدرستنا الجميلة عن قرب. ألاحظ أنك تتبعينني من أول النهار. ما الأمر؟ أتبعك؟ ولماذا أفعل ذلك؟ هل تخفين سرا؟ سر؟ نعم، سر جعلك تحصلين على المركز الأول هذا الشهر. لا يوجد أسرار، فقد ذاكرت دروسي وأجبت عن أسئلة الامتحانات، هذا كل ما في الأمر. وأنا أيضا فعلت ذلك ولم أحصل على المركز الأول. إذا حظا سعيدا يا لؤلؤة، حظا سعيدا، إنها تتحداني.